مساء الخير عليكم. النهارده جايبه لكم جهاز مكنه التحضير القهوه، كمان فلتر امريكاني للتنقل، وهو من ماركه سيلفر كريست. البراند ده الماني. الفلتر ده دائم وقابل للغسيل، كمان سعته 4 من 10 لتر، وكمان قوته 450 واط. اهو السلك بتاعه 100 سنتي، وكمان الكوباية مصنوعة من الستانلس ستيل، وهنا فيها ده سيليكون عشان تقدري تمسكي بيه، وهو عازل للحرارة. تقدروا دلوقتي تطلبوه اونلاين، وكمان تقدروا تنورونا في مدينة نصر مصطفى النحاس. باي.